السلام عليكم غالياتي، جمعة مباركة طيبة للجميع، إن شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة. اليوم جبت لكم أروع وصفة مقروض. شوفوا لي jamais دارت المقروض، لي jamais نجح لها المقروض، وجبتها لكم بأصغر كيلة على اليوتيوب. تما غادي تسييه غير كمية قليلة، بصح على بالي بلي غادي تسيي وغادي تضاعف في المقادير، والبنة ما نحكيش، جاي مرمل معسل والذوق ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا البنات كيفاش يدوب ذوبان، والله العظيم قد ما نحكي لكم ونشكر لكم شي كيما تجربوه، والله العظيم البنات. شوفوا البنات يتفتت غير وحده. نروحوا المقادير وطريقه التحضير. شوفوا البنات ركزوا معايا هنا في المقادير. انا عندي هذا سميد عمور ماشيش تاع الميزان، شريت هذا تاع ال paquet بصح ما شاء الله روعه. نجيبوا الكاس تاع 220 ملي تاع اللي معروف بكاس ام وليد، نفيضوا الكاس. شوفوا البنات هنا وريتكم النوعية نتاعه، فيه الحبة البيضاء شوية بزاف بصح مليح مليح مليح. نجيبوا 3 كيسان فايضين تاع سميد نصف خشن، هذا تاع عمور. هكا البنات نروح نديرو قرصة الملح، ماشي قرصة، كمية مليحة تاع الملح باش يجينا المقروط تاعنا بنين. شوفوا انا درت هذيك المغرف صغيرة، درت مغرف وشوية. نجيبو هاد المغرف ماشي الصغيرة كامل تاع قهوة كحلة، تاع قهوة بالحليب، هاني نوريكم فيها. ديروا 3 مغارف فرينه. كاين اللي يديروا البنات بياض البيض، انا jamais درت بياض البيض. هذه هي الوصفة المعتمدة اللي كاع حياتي وانا نديرها في المقروط، jamais تفتت لي في حياتي، تفتت لي jamais البنات. نديروا 3 مغارف فرينه ونديروا sachet تاع la vanille، عندك تاع الميزان ديري مغرف صغيرة. هنا جبت مارغرين ديما، انا ما درت لا سمن لا والو، خطرات نديرها بالسمن خطرات نديرها بالمارغرين. جبت مارغرين ديما، شوفوا كانت باقية deux doigts، زوج اصابع كملتهم زيت، دوبتها خلوها تبرد وزيدوا كملوا هذيك الربع اللي بقات زيت. هنا البنات بسوها، راني بس فيه غير تشوفوا هذا اكسبريس، ديريه من تحضريه من توجديه من تاكليه من بصحتك والله العظيم. شوفوا البنات راني غير بيد وحده ونبسس، هذيك اليد الاخرى كاع ما دخلتش فيه، غير هكا راني نلم فيه، بسس بيها هكا بيدي، نزير عليه بيديا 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 تيتبسس، même pas واحد بالك واحد 3 دقائق ولا برك، هذا ما كان ما بسستهش حتى غاية. كان اللي يقول لك بسيه وخليه يبات وحتى الغدوه وديريه. شوفوا سيو الوصفة تاعي وردوا لي في les commentaires ان شاء الله. شوفوا هنا جبت ربع ماء والنص الاخر كملته ماء زهر. شوفوا ربع ماء والربع الاخر كملته ماء زهر. هنايا البنات الماء ضيفوا غير بالتدريج، وشوفوا كيفاش راني ندير، مانيش نعجل البنات، راني غير بالاصابع تاعي وندخل في داك الماء، خاطرش كنتو تعجنوه ما يجيكم معجن من الداخل، ما يجيكمش شباب. شوفوا البنات هنا في هذه المرحلة البنات الكاس ما درتهش كاع، بقى لي منه ربع. شوفوا راني غير بالاصابع تاعي وندخل في داك الماء نشرف فيه، يجيكم ما شاء الله البنات والله العظيم وصفه قد ما نشكرها لكم شي كيما تجربوها. جبتها لكم بكمية قلت لكم قليله، سيوها، بغيتي سيها بالكاس تاع لاتي، سيي بالكاس تاع لاتي. شوفوا قداه بقات لي ما وما زهر. هنا لميته وخليته غير قد ما عجنت هذاك العجين تاع التمر برك، ما خليتهش ريح بزاف، غطيته وخليته، وجبت غير شوية عجين، جبت عفوا شوية تمر. هنا جبت كمية قليله تاع تمر، على بالك ربع تاع هادي وبقى لي منه، ما درتلكمش بزاف. انا شوفوا البنات درت مقروضات صغار، بصح نتوما لو كان تكبروا، انا جاتني 40 حبه مقروض بالكاس هذا تاع 220، ولو كان تكبروا تجيكم 20 حبه. هنا نجيبوا الغرس تاعنا اللي يكون طري، ما يكونش يابس، ولكن يابس فوروه، بصح راه يجي النوعية تاعه مليحة. جبت نص مغرف ولا ربع مغرف صغيرة قرفه غبرة، وجبت مغرف صغيرة هذيك ماشي صغيرة الاخرى زبدة اللي هي مارغرين، وجبت مغرف كبيرة ما زهر. هنايا درت عيني هي ميزاني مغرف كبيرة، وبديت نعجن فيه. طروه البنات، لو كان ما طروش التمر تاعكم ما يكونش طري يجيكم من الداخل يابس المقروط تاعكم، التمر يجي يابس في المقروط. طروه كيما هكا، عجنوه، وبعد ديروا حرابيش وجدوه وخلوه على جهة. البنات اللي لحقت هنا ما تنساش دير لي j'aime وتبارطاجي القناة مع الحباب، ان شاء الله تكبر قناتنا بفضلكم، وان شاء الله ربي يحفظكم. رانا في عواشي، رانا في شهر شعبان، ان شاء الله. كما قال لك ان شاء الله ربي يعطيكم يمنيكم حتى يرضيكم يا ربي. واللي دعالي بالخير واللي راه يشجع فيا واللي راه كما قال لك واقف معايا، والله نقول له ربي يحفظك وربي ينورك وربي يسقم لك الطريق وربي يعطيك واش تتمنى في هذه الدنيا ان شاء الله يا ربي، امين يا رب العالمين. والله العظيم دعوه من القلب. واليوم الجمعة. شوفوا البنات هنايا جبت الماء، زدت شفتوا هذاك الربوع كملناه، ومن بعد جبت شوية ما خلطتها مع شوية ماء زهر. غير فتي تتقدموا ما ديروش كاع الماء، ديروا غير الماء زهر. شوفوا هنايا وبديت. شوفوا البنات مانيش نعجن، شوفوا كيفاش راني ندير غير بصباعي وراني نلم فيه بصباعي ونلم نلم نلم حتى نتحصل على كره ما تكونش فيها هذوك هكا الخطوط وكاع، اللي تكون كره مليحة ملساء. اصلا دوك ينشف السميد تاعنا يشرب. شوفوا البنات هنا نديرو، انايا ما عندي ما درت لا طابع لا والو، اصلا ما عنديش طابع تاع المقروط. ان شاء الله حتى نشري طابع وندير لكم تاني طابع المقروط بالطابع. هنا نجيبو التمر تاعنا نحلو البنات. شوفوا هنايا في هذه المرحلة ضغطوا مليح، لازم نخرجوا الهواء من التمر من العجين من الداخل. لو كان يقعد الهواء يجيكم هكا منتفخ، وكي ديروه في المقله التمر يروح في جهة والسميد يروح في جهة. هنا زيروا البنات مليح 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 بيديكم هكا كيما راني ندير. شوفوا هنا الى جهة الى الحربوش غبنك وجهك طويل ما قدرتيش تخدميه، قصيه كيما انا هكا. انا قلت لك درتهم مقروضات صغيرين، تبغوا ديرهم مقروضات كبار غير هكا وتقصيه. انا درتهم مقروضات صغار جاوني ما شاء الله. قلت لك تاكلي حبه وتزيد تقول لك زيديني اختي ناكلها، زيدي اختها زيدي اختها زيدي اختها. والله ما تعبيش بروحك، تقي روحك كاليه واحد الربعه ولا خمسة. انا البارح نقلي وناكل نقلي وناكل، تقهمني والله ما تعشيت البنات من كثريات اللي بنين والله العظيم، مرمل هكا جاي من الداخل، ماشي هذاك المقروض اليابس. شوفوا البنات هنايا تقدوا تعاودوا غير بيديكم، ولا ديروا كيما هكا في ال potager كيما درت انا، ولا بهذيك spatule تاني تقعدوا تعاودوا فيها. هذا مكان قلت لكم قطع لي 40 حبه. شوفوا البنات هادو هما المقروضات اللي درتهم انا، ماشي صغار صغار مقيرض، وماشي كبيرة كبيرة حتى تاكلي منها وتخلي. قلت لك كي تبدي الحبة تكمليها. هذه هي البنات، ان شاء الله تسيوه وان شاء الله يعجبكم وتفرحوا به، تفرحوا به وليداتكم ولا العائلة تاعكم ان شاء الله يا ربي. ديروه لوليداتكم. لا عندك التمر والسميد نوضي ديريه، ولا اعطي للزوج قول له جيب لي التمر والسميد وديري فرحي به وليداتك. هادو الايام دوك نتوحشوه. كاين اللي يديروه في رمضان، كاين المقروض يديروه في رمضان ياكلوه، حنا ما نديروش، ناكلوه غير الشامية والزلابيه والاخر حتى العيد ان شاء الله وناكلوه. شوفوا البنات هنايا، شوفوا شحال قطع لي ما شاء الله. هنا البنات خلوا الزيت يسخن ثاني، نقصوا له، ما تزيدوش للزيت. هذه astuce ثاني مهمة جدا، ما تزيدوش للزيت، الزيت تزيدوا له ومن بعد كي تحطوه هي تحمر من الفوق ومن الداخل تقعد لكم عجين. لا البنات نقصوا للزيت وخلوه يحمى. جيبوا هكا غير فتيته تاع السميد وسيو، الا شفتوها طلعت وبدات هكا تطبخ يعرفوا بلي الزيت تاعكم حمى، واصلا يطيب في نار ناقصه البنات. شوفوا هنا البنات ما تفتت لي الزيت قاعد كيما هو، ما تحلي في المقله ما والو. هنا نزيد نحمرها، انا ما نبغيش هكا ابيض. اي وريتكم قلت لكم البنات شوفوا. وهذاك الحسن منزلي البنات اللي صنعته معاكم، الفيديو راه على قناتي، روعه روعه، راه عنده بالك واحد 20 يوم ولا شهر ملي خدمته. شوفوا ما تحجر السكر فيه ما والو، قاعد كيما هو والله العظيم. سيو البنات وغادي يعجبكم وديروا به كاع وصفاتكم تاع رمضان، راهم جايين وصفات ما شاء الله، نزيد نديرها معاكم. شوفوا البنات هنا كيفاش جا، شوفوا حبه ما تحلتش، جا روعه روعه روعه. قلت لكم قد ما نشكركم فيه وقليل، غادي تقولوا لي كثرتي، هي كثرتي راكي تشكري فيه بزاف. ان شاء الله تجربوه ويعجبكم وتاكلوه كما قال لكم بالصحة والهنا ان شاء الله يا ربي. بصح جربوا البنات ماشي غير تفرجوا. انا والله العظيم قبل ما نفتح قناة البنات والله لو كنت الوصفة اللي نشوفها وتعجبني نجربها، والله العظيم ما كنتش كاع. كاين اللي ما يبغوش يجربوا غير يتفرجوا، هذا ما كاين. بصح جربوا سيو، ما خاصين على بالي بلي غادي والله ما تخسري صوالحك، ما تخسري تمر، ما تخسري سميد، ما تخسري زبدة، ما تخسري والو. على بالي بلي غادي ديري غادي ينجح لك ويجيك ما شاء الله ما شاء الله. هذه هي. شوفوا البنات هنايا، شوفوا كيفاش جا، والحبه كبيرة ما تقولوش صغيرة ولا والله كبيرة. هنا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم في فيديو جديد، وصفه جديدة. دمتم في رعاية الله وحفظه. جمعه مباركة طيبة للجميع. مع السلامة البنات، حبيباتي غالياتي، شكرا لكم.